ازاي بجد ما جربناش الطريقة دي انك تحطي النشا على المكرونة؟ بجد خطيرة. عاوزة اقولك حاجة كمان، احلى من المشبك وبلح الشام والزلابية. اقولك ايه كمان؟ تعالي بس الاول كده سمي الله وصلي على رسول الله. فيديو النهاردة خطير. سمي الله وصلي على رسول الله وتعالي نشوف الفيديو. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. طيب تعالوا كده نجهز الشربات. ما احنا قلنا ايه؟ هنعملها أحلى من بلح الشام والزلابية والمشبك. حطينا كوبايتين سكر على كوباية ونص مية وعصرة ليمونة وحطيناهم على النار. تعالوا بقى كده شوفوا الجمال. معانا كيس مكرونة نص كيلو، هناخد أقل من نصه، يعني دول أقل من ربع كيلو. هيعملوا لنا تحلية رهيبة. والله العظيم جربيها بس وما تنسيش تدعي. هنا انا حطيت العسل اهو قرب يتعمل. هنا بقول لكم لما تعملوا عسل لازم تحطي فوطة مبلولة، علشان وهو بيغلي كده بيطرطش، بيبهدل البوتاجاز والنظافة بتاعته بتبقى صعبة، بتلزق شوية. شلنا العسل بقى اهو، طفيت عليه. تمام. وهوريه لكم القوام بتاعه. القوام بتاعه بيبقى متوسط. وهنبتدي ان احنا نسلق المكرونه هنا انا عاوزه اسلقها تمام، مش زي ما بعمل مكرونه بالصلصه واقول لكم خلوها 3/4 سوا وما تشطفوهاش. لا، النهارده هنسلقها حلو قوي وكمان هنشطفها. بعد ما صفيناها كده وسلقناها كويس وشطفناها، تعالوا بقى هنعمل ايه. معانا قد يعني تلت كوبايه نشا. تمام. بصوا هنا انا بوري لكم المكرونه مستويه. ننزل بقى بالنشا على المكرونه اللي احنا سلقناها ونقلبها كويس قوي. انا عاوزه المكرونه تتغلغل كويس في النشا. تمام. انا حاسه هنا ان النشا قليل، هحط معلقه كمان. وما تقلقيش، مش هتشرب زيت ولا تحتاجي، يعني بصي هنستهلك زيت ولا اي حاجه، وكل ده وهنشوف مع بعض. بصي بقى لما حطينا النشا كده حسينا ان المكرونه نفشت شويه. تعالوا بقى، انت بتقولي لسه مش هتهلكي زيت. ايوه، مش هنستهلك زيت. انا حاطه زيت اهو هقليه وهوريكم دلوقتي. طبعا احنا حطينا المكرونه ايه في النشا، يعني انسي ان الزيت يتحرق. مش احنا لسه عاملين البتنجان وحطينا النشا في الزيت والزيت طلع زي ما هو، كذلك المكرونة دي علشان فيها نشا مش هتحتاجي، لا إما الزيت هيقل ولا هيتحرق ولا أي حاجة، وهو هنشوف مع بعض. سميتي الأول وصليتي على رسول الله. ما تنسيش بقى لو انت أول مرة بتشوفيني اعملي متابعة، وما تنسيش تحطي لايك للفيديو والله هيعجبك. يعني بصي هقولك حاجة، قاعدة كده وزهقانة وما عندكيش حاجة حلوة انت والولاد، قومي جربيها. هتخسري ايه؟ حبة مكرونة ما يجوش ربع كيلو، والسكر او العسل موجود عندنا. العسل اللي هو اللي احنا بنعمله يعني. تمام، اللي هو الشربات. خلاص المكرونة هنحمرها كويس قوي اهو. تمام. هوريكم الزيت لما نشيل المكرونة، كأنك ما عملتيش اي حاجة، لا بتشرب زيت ولا الزيت هيجراله اي حاجة. بصي بقى، شايفة؟ طب تعالوا كمان لما نكمل ونحط. احنا طبعا طلعنا المكرونة في قلب العسل على طول وقلبتها كده، وهبتدي ان انا اكمل بقية المكرونة. انا هنا بقى هحط بقية الكمية كلهم، يعني ربع كيلو مكرونة هتحلي انتي وولادك. والله العظيم بصي عجب. انا بجد زي ما جربناهاش. هتقولي لا بلح الشاب ولا زلابيا ولا ايه تاني، ايه تاني، ولا مشبك مقرمش وخطير. انا هنا بدوق، مش مستنية، عاوزة اشوف النتيجة. انا اول مرة اعملها، ما اكذبش عليكم، شفتها على السوشيال ميديا. هنا بقى عمالين يقولوا لي واحنا كمان واحنا كمان، يقولوا لي الله هاتي تاني. قلت لهم لا، هتخلص، اخلص الفيديو بتاعي وبعد كده كلوها. طبعا احنا بنطلعها في مصفى. تمام. وبعد كده بنصفيها وبنطلع بقى التانية في قلب الشربات. وكمان مش هتاخد كمية الشربات دي كلها. انا بحب اما اعمل شربات كده حتى لو فضي شوية بحطهم في بطرمان واحطه في التلاجة. وقت ما بعمل اي حاجة حلوة بيكون جاهز عندي. شايفين بقى طلعنا بقية المكرونة. بصوا بقى الزيت، شايفة الزيت في حاجة؟ الله بجد. كمان على فكرة النشا في الزيت يا جماعة، فكرة عبقرية بجد، تحفة. ودينا شلنا الفوطة، البوتاجاز زي الفل ولا كأننا عملنا حاجة، ولا زيت اتحرق ولا أي حاجة. تعالوا بقى نقلب بقى بقية مش هنقول مكرونة، نقول التحلية الجميلة دي. طيب مبدئيا كده لو احنا فكرنا فيها، هي المكرونة دي عبارة عن ايه؟ مش دقيق؟
تمام، وعجنينه ومشكلينه. طيب ما احنا بنعمل الزلابية بدقيق، بنعمل المشبك بدقيق، بنعمل بلح الشام بدقيق، هو الشكل فقط لكن الطعم مش ممكن. نسيت اقول لكم حطيت باكت فانيليا في الشربات علشان يبقى طعمها بجد خطير. جربوا الفكرة هتعجبكم جدا جدا. انتظروني في فيديو جديد، والسلام عليكم.